نفهم الأول يعني إيه مرضنا أصلاً، وبناء عليه بعد ما نفهم سبب مرضنا هنقدر إن شاء الله نوصل لمرحلة الشفاء التام. النباتات الطبية ما هي إلا أغذية أصلاً، بس أغذية متطورة، سوبر فودز، أغذية خارقة. لو عندنا مجموعتين من المرضى، مجموعة بتتبع النباتات الطبية بس، ومجموعة تانية بتتبع النباتات الطبية مع الحمية، التحسن بتاع المجموعة بتاعت النباتات الطبية مع الحمية كده. اللي أي حاجة في الدنيا دلوقتي قايمة على الدليل العلمي، يعني في دليل علمي بيتكلم على إن النظام الكيتوني ده نظام فعال جدا في علاج السمنة المفرطة، زي ما هنشرح في الحلقات بتاعتنا اللي جايه إن شاء الله. فعال جدا في علاج السكر، ما ينفعش يكون عنده سكر الا لازم اتبع النظام. مفيش حل. تسجلنا تقرير يا دكتور مع ناس خفت من السكر. كان زمان دي يتقال لك اصل المرض ده مزمن وما ينفعش يخف صح. لا ملازم الانسان طول عمره. لا خلاص بقى، البحث العلمي بيتطور. النظام الكيتوني يا احمد السنه اللي فاتت، نهايه السنه اللي فاتت، منشور عنه دراسه مطوله جدا من مجموعه من العلماء من امريكا وبريطانيا، وانا بتكلم امريكا وبريطانيا، بيتكلموا فيها بالتفصيل المستمل ان النظام الكيتوني باتباعه ممكن انت تتخلص تماما من ادويه السكر. لو انت مريض سكر من النوع الثاني ما عندكش مشكله، ممكن تمنع ادويه السكر وتتبع النظام الكيتوني. والكلام ده مشروح في بحث مطول خالص وعلماء عاملينه. يبقى اذا احنا ما بنجيبش الكلام من عندنا. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، اهلا وسهلا بيكم. والنهارده مش حلقة أسرار وفوائد، النهاردة أنا جايب لكم البشرى. دايما بتسأل السؤال المعتاد من إخواتنا ومرضانا وأبهاتنا وأمهاتنا وإخواتنا الصغيرين اللي بيكون عندهم سكر: هل أنا ممكن أتعالج من السكر نهائيا؟ السؤال دايما بتسأله كتير. هل ممكن إن أنا ما أكونش أسير الأدوية بتاعة السكر طول العمر، وأعراض السكر بقى المميتة والقاتلة على الأعصاب؟ أنتوا عارفين السكر يا جماعة مشكلة كبيرة جدا، بيضعف الأعصاب، بيخلي البني آدم ما يحسش بالأطراف بتاعته، ما يحسش بعد كده مع الوقت. السكر طبعا بيعمل تصلب في الشرايين فبيعمل مشاكل في القلب. السكر بيعمل مشاكل في العين فبيضعف العين جدا. مع الوقت السكر كمان بيضعف الكليتين وبيضعف كمان القدرة الجنسية. هل أقدر ان انا اتعالج من السكر؟ لوقت يعني قريب احنا كنا بنقول للمرضى ان ده مرض مزمن ملوش علاج، مفيش حاجة تقدر ان هي تخلصك من السكر، مستحيل. لكن في السنين اللي فاتت، ال5 سنين اللي فاتوا، بدأ يتعمل دراسات كتيرة جدا عن دور النظام الغذائي الكيتوني، وقد ايه النظام الغذائي الكيتوني قادر مع التزام المريض فيه، وقادر مع بعض النباتات الطبية اللي بتحسن من مقاومة الأنسولين في علاج السكر نهائيا. قدرنا نفهم ان السكر ده مرض، هو مرض في الكبد في الأساس بسبب الكبد الدهني، وان السكر مرتجع اقدر ان انا اظبطه لو انا بعدت شوية عن النشويات واديت فرصة للكبد اللي هو يدوب الدهون اللي حواليه او يتخلص من الدهون اللي حواليه. لان لو مشيت على النظام الكيتوني طبعا الكبد هيستهلك الدهون دي ويحولها لطاقه. فهمنا الكلام ده كويس جدا. وبعدين بعد كده المرحله الثانيه بعد الدراسات بدانا اللي احنا الحمد لله لله الحمد نصدر العلم ده للمرضى هنا في مصر، بدانا نشتغل معاهم. النهارده انا مشرفنا يا جماعه في الاستوديو بتاع اسرار الفوائد بتاعي اللي انتم دايما بتشوفوني فيه اب عزيز الاستاذ عبد الرحمن، هيحكي لنا تجربته. هل قدرنا اللي احنا نعالجه من السكر ولا لا؟ هيحكي لكم تجربته، وانا هكون بعد اذن طبعا المذيع اللي معاه عشان كلنا نستفاد منه ونعرف عم عبد الرحمن عمل ايه، عشان انتوا كلكم لو اي حد عنده سكر لازم يعمل زي ما عم عبد الرحمن عمل. السلام عليكم يا عم عبد. عليكم السلام ورحمه الله. انت مشرفنا وبالله النهارده يعني. الله مشرف بقولك يا استاذ. الله يكرمك. يعني تعبناك معانا. لا والله تعب ولا حاجه، والله الحمد لله. وان شاء الله مجيتك دي فيها خير ان شاء الله، يعني اللي انت هتاخد فيها ثواب اللي انت. الله يكرمك يا صاحبي، وربنا يبارك فيك ويجعل ايدك الشفاء والمسلمين على ايدك يا رب. تسلم لي، جزاك الله خير. عاوزين نعرف منك ازاي قدرت اللي انت تعالج السكر التراكمي العالي. يعني احنا السكر التراكمي ده لو انا رحت حللتهم معناه ان انا عنده سكر خلاص. انت كان عندك ارتفاع في السكر التراكمي، وبعد ما انت مشيت على الحميه والنباتات الطبيه الحمد لله ولله الحمد دخل في المعدل الطبيعي بتاعه. السكر التراكمي نزل تحت 5.4 اللي هو المعدل العالي بتاعه. النهارده الحمد لله 5.1. احكي لنا كده انت عملت ايه؟ عملتها ازاي؟ لو في الاول بسم الله الرحمن الرحيم، الاول بفضل الله سبحانه وتعالى وفضل الدكتور احمد والفريق الطبي اللي معاه وجزاهم الله خيرا. انا كنت ماشي في يوم من الايام بالليل، فلقيت الجماعه بيعملوا كشف على السكر وعلى الضغط.
فقلت بالمره ده في اعمل إيه؟ الصيدليه؟ رحت عملته في الصيدليه ولا عملته في لا، كان مستشفى؟ الجماعه اللي قاعدين في الطريق اللي هم اللي هم بتوع 100 مليون صحه، 100 الحمله مليون بتاعت صحه دول. الرئيس. فخدوا حللوا لي السكر فلقاه 255. كويس. ف... والضغط كان واطي عادي. فسبت قلت لها يا ستي ما عنديش سكر. قالت لي اه عندك سكر. يا دكتوره ما عنديش سكر. قالت لي عندك سكر. طب سلام عليكم. خدت بعض ورحت على فين؟ على المعمل. حللت قال لي 252. يعني هم اكدوا النتيجه بتاعت اه حمله 100 مليون صحه. اكدوه. فرحت للدكتور فاداني علاج، فخدت منه قرصين برشام 2 بس. وربنا كرمني ورحت على دكتور احمد ابو الناصر وجزاه الله خيرا، فكتب لي العلاج واداني كراسه كده عشان الاكل كيتوني، اكل كيتوني، نظام الكيتوني ده. ومشيت عليه ممنوع النشويات وممنوع السكريات نهائي خالص. ويعني وماشي عليه على حاجات يعني الحمد لله بفضل ربنا سبحانه وتعالى، بفضل الدكتور احمد جزاه الله خيرا. وشهر كامل الجرعه اللي خدتها الاولانيه والحمد لله رب العالمين، اللي هو العلاج اللي هو الاعشاب والحاجات وزيوت الاعشاب ديت 24 قرار دلوقتي والحمد لله. امك الف حمد يا رب. والسكر نزل عندي جامد دلوقتي خالص والحمد لله، ما فيش سكر خالص دلوقتي بفضل الله سبحانه وتعالى، بفضل الدكتور احمد والحمد لله جزاهم الله خيرا عني. وعملت كذا تحليل، التحليل النهائي خالص التراكمي نزل خالص ما فيش الحمد لله. والصايم برضه نزل خالص ما فيش. والله لك الف حمد يا رب جزاهم الله خيرا. وكان عندي برضه زميلي عصام، ده اللي كان عنده لا كان عنده الفقرات برضه جزاه الله خيرا برضه، يعني بالله بيدعي لهم جامد لانه كان عنده تعبان فقرات وفوق جرعه واحده والحمد لله الشفي جاء تماما نهائي. وجزاهم الله خيرا يا رب العالمين. انا عاوز اسالك سؤال يا عم عبده. يعني اتفضل. انا دايما بلاقي بعض المقاومه من بعض المرضى، زي ما انا كنت بدردش معاك قبل ما نصور انا وانت، ان المريض يعني في جزء كبير جدا من الشفاء عليه، اللي احنا لما بنيجي نقول له امنع العيش، امنع السكر، امنع بعض الفواكه اللي فيها نسبه عاليه من السكريات، زي مثلا التمر، زي التين، زي البطيخ، مؤقتا، يعني نقول له حتى مؤقتا لغايه ما جسمك يصلح مقاومه الانسولين اللي حصلت واللي نتج عنها السكر او الضغط او اي مرض من امراض مقاومه الانسولين. هل انت وانت بتعمل النظام الغذائي الكيتون ده، اما احنا قلنا لك امنع الحاجات دي، احنا عاوزين نسالك سؤال عشان لازم تقوله لكل المرضى. اتفضل. هل انت حسيت بتعب شديد جدا جدا لا. جدا منعت الكلام ده؟ لا ولا ممكن نعمل الكلام ده، نسمع الكلام ونعمل انا الكلام ده ما وان شاء الله ربنا تعبتش. انا يشفينا بقيت يعني؟ في حاله طبيعيه جدا جدا. اي نعم بس جسمي خس شويه، كويس. يعني جسمي خس بتاع 5 7 ما كيلو. طبعا عشان منعنا ماشي النشويات. عشان حالات الاكل ده كله. بس الحمد لله ماشي. حاجه حلوه معناها ان انت جزء من الدهون ان شاء الله بتاعت الكبد كمان لا راحت لا يعني. ضغط بيجي لي ولا اللهم اي بارك حاجه فيك. ولا صداع ولا اي حاجه، لان ماشي على نظام اكل معين واحد. لا كويس. في نشويات ولا في سكريات كويس. ولا في اي حاجه كويس. خالص. كويس. والله وجزاهم الله خيرا فعلا يعني صراحه. وبعدين المريض مريض نفسه كمان لازم يعالج نفسه، لازم يمشي على النظام ما يعرضش. صح. خاصة لو في عندنا النظام منشور عنه دراسات بتؤكد انت لو عملت كده ان شاء الله ربنا يشفيك. يعني احنا بنتكلم بنقول حتى احنا اتحمل شهر او 2 3 بالظبط قدامها هستريح خالص طول العمر. بالظبط يعني اكني صايم بالظبط. وهي الدراسات فعلا بتقول كده، بتقول اللي احنا لو مشينا على النظام ده لفترة الكبد بيرجع يتصلح تاني ويرجع لطبيعته تاني، وبالتالي انت جسمك بيرجع لطبيعته. الحاجة المهمة، انا كنت وانا بتكلم مع حضرتك عرفت الحمد لله حضرتك بكل خير أديت يعني المهمة اللي عليك وربنا كرمك وطلعت على الحمد لله المعاش. بس رغم ان انت حضرتك طلعت على المعاش انت قلت لي كلمة حلوة جدا، قلت لي انا ما اقدرش اقعد في البيت لان لو قعدت في البيت بيجيب الامراض. انا بنزل على الاقل بنزل بمشي بشوف الشمس، وبتنزل كل يوم على الرغم ان انت طلعت المعاش اللي انت برضه عاوز تنزل عشان انا مش عاوز اقعد في البيت. ما بحبش انا. انت بتمشي كل يوم ولا لا؟ عاوزك تمشي. بمشي اكتر من 3 كيلو. حلو جدا جدا في اليوم جدا. تعرف يا عم عبد انا عاوز اقول لك سلام كمان عاوز اقول لك على حاجه. اتفضل. انا جد الله يرحمه يعني ميت مثلا 87 سنه. انت عارف الناس الكبيره في السن أيوة. كانوا بيعمروا الناس القديمه دي 87 او 88 سنه. مش عاوز اقول لك يمكن 87 ده 85 سنه والله ما خلع درس. ليه بقى؟ كان جد دايما الله يرحمه كان بيقول كلمه دايما: المشي ثم المشي ثم المشي. تلاقيه كده كان دايما يخبط علينا، يجي لبنته وبعدين يروح لبنته الثانيه وان هو يمشي. الحركه بركه. يتحرك. حركه بركه. والجماعه كبار اقول لك على حاجه بسم الله ما شاء الله، يعني ان انت دي مخلفه 9. ربنا يبارك يعني ليه؟ يعني معنى كده اللي هو كان راجل قوي وقدر اللي هو يحافظ عليهم وقدر اللي هو يحافظ على صحته لغايه عمر مديد. ليه؟ لان الحركه كان بيتحرك،
كان اهم حاجه شوف المشي. احنا كنا بنقول ان المشي ده مهم لا جدا مش مهم بالسبب. عشان فيتامين د. لازم تمشي، لازم تشوف جسمك يشوف يشوف الشمس. الشمس. بالظبط. اه. في حاجه تانية انت كنت حضرتك قلت لي عليها، اللي احنا من ضمن الحاجات اللي انت برضو جيت معانا وشرفتنا الله يكرمك يا باشا. ويعني رتبناها لك شويه وبقت افضل شويه، هي موضوع العظم. انت كنت جاي في الاساس اصلا كمان تعالج الركبتين بتوعك. الخشونه عندي والغضروف بتاعها. هل انت اتحسنت شويه في اتحسنت الموضوع ده؟ 75% والله اللهم لك الحمد الحمد. لله. اللهم لك الف حمد يا رب، جزاكم الله خلي خيرا. بالك كمان السكر بيعمل اتحسنت التهابات. ها. السكر كمان بيعمل التهابات، فمع نزول السكر وظبطه هيساعد شويه. لا انا بقول لك هي دي اللي عندي كانت فعلا والله جزاكم الله خيرا. يعني كانت عندي كنت تعبان جدا، وبقى لي 3 سنين بصلي على الكرسي. يا سيدي ربنا يكرمك ان ربنا شاء الله باذن جزاكم الله الله خير تعالى، والله. تكون ربنا بصحه يبارك دايما فيك. وعافيه يا عم الله عبده، يسترك. وما نشوفكش ابدا مريض، يا رب الحمد لله. نشوفك دايما جزاك زائر. جزاك الله خيرا، وجزاك الفريق معاك، وربنا يعينكم يا رب، وربنا يستر معاك. تسلم وجزاك الله خير. احنا تعبنا يا عم عبده معانا لا النهارده يا والله جماعه تعب ولا والله. حاجه، ولا تعب ولا حاجه والله. يا رب النصايح اللي احنا قلناها النهارده، زي لو انت عندك مرض من امراض مقاومه الانسولين، اللي انت تتبع الحميه الغذائيه اللي هي النظام الغذائي الكيتوني. واحنا قلنا مش كل الناس يقدر معاهم النظام الغذائي الكيتوني يتطبق، لا ينفع يتطبق مع كل الناس، ما عدا الناس اللي عندها حصوه على المراره، عليك حصوه المراره الاول، ما عدا الناس اللي عندها ضعف شديد جدا في الكليتين او كسور كلوي، نعالج الكسور الكلوي الاول، ما عدا الناس اللي بيكون عندها ضعف شديد جدا في الكبد، ما عدا الناس اللي عندها سكر من النوع الاول بس تحت السيطره الطبيه، ده موضوع تاني. احنا هنا بنتكلم طبعا، احنا بنتكلم عنه السكر النوع التاني، اللي هو السكر المعتمد على الاقراص وليس المعتمد على الانسولين. السكر المعتمد على الانسولين ينفع معاه حميه الكيتو، بس لازم تحت اشراف طبي دقيق جدا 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 جدا، لان احنا هنا بنقلق من حاجه تانية خالص يعني ممكن تحصل للمريض. فلازم يكون ده تحت السيطره الطبيه الشديده، ولازم يكون المريض فاهم هيمشي ازاي، وما يوقفش الانسولين خالص الا بعد ما يحصل اعاده بناء للخلايا بتاعت بيتا بتاعت البنكرياس تاني اللي بتنتج الانسولين. فيا ريت ان احنا نسمع النصايح يا جماعه. لو انت عندك وزن زياده، لو انت عندك سكر، عندك ضغط، عندك اي مرض من امراض مقاومه الانسولين، او حتى اي مشكله من المشاكل العصبيه، النظام الغذائي الكيتوني منشور عنه دراسات كتيره جدا بتؤكد فاعليته التامه في علاج هذه المشاكل، مع طبعا بعض النباتات الطبيه اللي ممكن تساعدك. يا رب تكون حلقه النهارده فايده ان تكون شاء الله. عجبتكم، جزاك الله خيرا. وبنشكر عم عبده جدا. جزاك الله ألف شكر يا خيرا. عم عبده شكرا على جزاك الله خير والله. وجودك انا معانا شاكر والله. وتعبك معانا. انا شاكر والله. والله انا شاكر صدقني. دايما نشوفك على خير الله ان شاء خير الله، يا بسم الله. ما تجيلناش مريض ابدا. يا رب احنا وانت بسم الله يا رب، وش في كل مرض. اشوفكم على خير، شكرا، الى اللقاء.